اخر ما كاين واخر ما كاين الاخوان. والله العظيم المغرب ما عطلهمش، قسما بالله ما عطلهمش، ما عطلهمش المغرب. غير الفرق هو ان الجزائريين قتلوا جوج بالدار اللي هما السياح مغاربة من جنسية فرنسيه، قتلوهم بالدار غدرا، والمغرب قتل 4 من الوزن الثقيل ديال البوليخاريو الحامل الجنسية الجزائريه. واحد منهم قائد ديال المنطقة العسكرية البوليخاريويه ووزير التعليم، وبالمسالة ديالهم يعني بالسلاح ديالهم، بالزي المدني ديالهم، بكل شيء ديالهم. احلى واحلى تحية للقوة الملكية المغربيه، احلى تحية، احلى تحياتي لهم القوة المسلحة المغربيه، تحياتي لهم.